عجائب كثيرة تظهر لنا بها الصين مؤخرا تدهش العالم أجمع، من الأوبئة إلى الأمراض إلى غيرها من المفاجآت التي جعلتنا اليوم في حالة ترقب وخوف من أي خبر يأتي من الصين. لكن هل تعلم أنها بلد العجائب منذ قديم الزمان؟ وهل سمعت بالإمبراطور الصيني الذي دفن معه 8,000 جندي بمعداتهم وخيولهم بل وحتى طباخهم ليأخذهم فيحاربوا معه في الآخرة، وما يزالون يحرسون قبره إلى اليوم منذ أكثر من 2000 عام؟ سنخبرك اليوم بقصتهم. محاربو التيراكوتا، الأعجوبة الثامنة للعالم القديم. المكان مدينة زيان أو شيان شمال غرب الصين، والزمان عام 1974. صدفة تقود مجموعة من المزارعين المحليين أثناء حفرهم لبئر لاكتشاف مقبرة جماعية من الطين، وليست كأي مقبرة. عدة حفر بلغ عددها حتى الآن 3، تضم أكثر من 8,000 جندي بمعداتهم وخيولهم، إضافة إلى إداريين وموسيقيين و130 عربة ب520 حصان، إلى جانبهم 150 فارسا، لتتحول المزرعة إلى متحف كبير ومقبرة غير عادية. فهؤلاء ليسوا جثثا عادية وليسوا بشرا عاديين، بل تماثيل من الصلصال أي الفخار. لنحتهم وصنعهم قصة أخرى. الجيش الوفي. جيش تيراكوتا هو مجموعة كبيرة من الجنود الفخاريين، يقدم صورة دقيقة وفريدة عما كانت عليه الجيوش القديمة من ناحية التنظيم والتسليح والزي، حتى أن من يراه للمرة الأولى من بعيد قد يظنه جيشا حقيقيا بكامل عدده وعدته يتأهب للدخول إلى ساحة المعركة. يعود تاريخه إلى عام 221 قبل الميلاد، وقد استغرق صنعه قرابة 30 عاما على يد 700,000 عامل لإنتاج هذه القطعة الفنية من الفخار. وكل تمثال من هؤلاء يتكون من عدة قطع تم إنتاجها بشكل منفصل في المصانع الإمبراطورية، وكل قطعة تحمل رمز الخط الإنتاجي الذي صنعها، حيث صنعت الوجوه والأبدان والأرجل والأيدي والأزياء كل واحدة منها على حدة، ثم ربطت ببعضها بالصلصال لتكون جسما واحدا. أيضا أضيفت إلى القطع بعض التغييرات خاصة الوجوه لتكوين قسمات مختلفة لكل تمثال، وهذا أكثر ما يثير الإعجاب والدهشة في جيش فخاري يمتلك كل فرد منه وجها وطولا وقامة وحتى تصفيفة شعر مختلفة عن الآخر، للدلالة على أن هذا الجيش من أعراق وجنسيات مختلفة، جميعهم مدفونون داخل الحفر والخنادق المخصصة وفق الرتبة والصنف والتقسيمات العسكرية المتبعة في الجيوش القديمة، ومعهم أسلحتهم الحقيقية من رماح وغيرها. حماية الإمبراطور في الآخرة. كل هذا المدفون في الحفر تم صنعه بأمر الإمبراطور شي هيونغ دي، الإمبراطور الأول في سلالة تشين، الذي كان يريد دفن جيشه معه لمساعدته على إنشاء إمبراطورية ثانية بعد الموت في مقبرة امتدت لمسافة شاسعة، حتى أن البعض بات يسميها مدينة الموتى، إذ تبلغ أبعادها 2200 متر ب975 مترا، وهي محاطة بالجدران وتحتوي على الكثير من الأبنية المرفقة بالقبر، الذي يمتد على مساحة مربعة طول ضلعها 500 متر، وبني على شكل هرمي. وإلى الشرق منه هناك 4 خنادق طويلة اصطفت في 3 منها تماثيل جيش التيراكوتا، بينما بقي الرابع فارغا، ربما بسبب موت الإمبراطور قبل الانتهاء من عملية صنع التماثيل المخصصة له. جيش تيراكوتا والمقبرة الإمبراطورية التي تضمه يعد أحد أهم الآثار المدرجة ضمن التراث العالمي لمنظمة اليونسكو، كما أنه من أكثر المواقع الأثرية جلبا للسياح، ويعتبره البعض الأعجوبة الثامنة من عجائب الدنيا، لجيش ما يزال يحمي إمبراطوره
منذ أكثر من 2000 عام. فما هو رأيك بهذا الجيش؟ وهل سمعت به من قبل؟